Hello and welcome my dear students. معاكم مستر محمد عبد الحميد. ده تاني Algebra exam هنحله مع بعض. ندخل في الأسئلة على طول نحل. Choose the correct answer from the given ones. هنا بيقول لي طبعا الكونديشن ان هو in n، يعني هو فرض عليا ان انا اجيب السوليوشن سيت in n. x less than 2. العلامة دي هي less than على فكرة، وهي شبه حرف ال L، يعني ممكن اكتب كلمة less than هنا كده، يعني ممكن اقلبها كأنها كلمة less than. يبقى العلامة نفسها دي هي less than وهي شبه حرف ال L، يعني x أقل من 2، x أصغر من 2، بدليل إن ال 2 دي زي ما درسنا إن العلامة دي كأنها بق السمكة اللي كان النمبر الكبير يبقى ساب النمبر الصغير، يبقى الإكس دي هي الصغيرة، يبقى x برضو أقل من 2. إن n بقى اللي هي أكيد 1 و 0، لأن سات n دي بتاعت سنة 5 ابتدائي اللي هي فيها الأرقام بتاعتنا 0 1 2 3 4 وكده، فهي سات n، فلازم الإجابة تكون 1 و 0 only، وهي دي الإجابة بتاعتنا. طيب question 2 5x equals 35 then 2x plus 1 equals. طيب نعمل ايه؟ اجيب اجابة الاول ده 5x، تعالى نكتبها هنا اهو 5x equals 35. مش ده السؤال؟ مش دي الايكويشن اللي هو جايبها؟ هتخلص من ال 5x دي اللي هي 5 times x، يبقى circle it cancel it write the rest، يبقى x equals 35 وودي ال 5 الناحية التانية بالديفايد، يبقى divide 5، يبقى x equals كام؟ x equals 7. طبعا اوعى تختار 7 لان هو مش عايز الاكس اصلا لوحدها، هو عايز 2x plus 1، يعني عايز يقول 2 times 7 plus 1. 2 times 7 دي لوحدها كده ب 14، 14 plus 1 ب 15 على طول، وهي دي الاجابه. طيب the probability of the impossible event، سؤال قديم جدا من تانية ابتدائي تقريبا او من تالتة ابتدائي، equals 0. طيب السؤال اللي جاي ده تعال نحله مع بعض. سكوير روت، يبقى سكوير روت زي ما هي، هحسب الاوبريشن اللي جوه. نيجاتيف 8 باور 2 اللي هي ب 64 بلس نيجاتيف 6 باور 2 اللي هي ب 36، اللي هو كاني بقول لك سكوير روت اوف 100. لو جيت اضيف الرقمين اللي تحت دول مع بعض يطلعوا 100. سكوير روت اوف 100 اللي هي على طول equals 10. اوكي ننزل على اللي بعده. The sum of the probabilities of all possible outcomes of a random experiment is 1. دي رقم ثابت ودي فاكت ما بتتغيرش. يعني مثلا في الكوين، وده كلام موجود من سنة 6 على فكرة، في الكوين ال probability of head probability of getting head equals ايه؟ equals half، صح؟ طب ال probability of getting tail equals ايه؟ برضو equals half. ضيف الاتنين half دول مع بعض، half plus half، هتلاقي الإجابة equals 1. يبقى ال sum of probabilities of all possible outcomes في أي experiment هتكون الإجابة equals 1. طيب question 2 هنا بيقول لي in an experiment of tossing an eye once the probability of appearance of an even number، حليناها قبل كده، اللي هي هتبقى 3 over 6 عشان عدد ال even numbers اللي في الزهرة هم 3 numbers. 3 over 6 اللي هي بالsimplify تبقى half. The additive inverse of the number square root of negative 2 power 2، اللي هي كأني بقول لك the additive inverse of the number، طبعا هو اللي تحت الروت ده اللي هو negative 2 دي كده power 2 لوحدها اللي هي equals 4، اللي هي كأنها square root of 4 اللي هي equals 2 برضه. طب الاديتيف انفرس بتاع 2 equals ايه؟ equals negative 2. بيقول لي كمل in the same pattern. الباترن ده كان من ارخم الباترنز اللي موجوده في 5 ابتدائي. هو بيجي ازاي؟ ان 1 plus 2 equals 3 و 2 plus 3 equals 5 و 3 plus 5 equals 8، وعايز اجيب اللي بعدها 5 plus 8 13، يبقى 8 plus 13 equals 21، واجيب اللي بعدها ازاي؟ 13 plus 21 اللي هي هنا يبقى في 4 وهنا 1 plus 34. اوكي 34. The side length of the square whose area is 9x power 2. طيب اجيب ده ازاي بقى؟ معروف ان الاريا equals side times side، ده معروف. طب العكس بقى، لو عايز اجيب السايد، ده كان رول فورمولا اهي، الماجيك تراينجل، معروف ان الاريا هي عبارة عن side times side، or ممكن اقول على فكرة الاريا equals side power 2 هي. طب انا عايز اجيب دلوقتي، انا جايب لي الاريا وعايز اجيب السايد. طيب هو لو جايب لي الاريا وعايز اجيب السايد وده شيء مختلف، فهعمل سكوير روت. يبقى عشان اعرف لو هو مثلا جايب لك الاريا هي ب 9، انت بتسال نفسك مين النمبر اللي تايمز نفسه يجيب 9؟ ايه الرقم اللي اعمله تايمز اتسيلف يجيب 9؟
الرقم اللي times itself equal 9. فانت هتقول لي يا مستر الرقم هو 3. طب انت لو عايز تسال الكالكوليتر تساله ازاي؟ بالسكوير روت. سكوير روت اوف 9، بص كده، سكوير روت اوف 9 equals 3. فانت دلوقتي قدام الموقف ده لما يجيب لك اريا ويسالك عن السايد، يبقى تقول لي ايه بقى؟ يبقى السايد equals square root of the area. side equals square root of the area. يبقى هنا من الاخر السايد هيجي ازاي؟ square root of 9x power 2. ال 9 لسه حاسبينها السكوير روت بتاعها equals 3. السكوير روت اوف 9 equals 3. طب الاكس باور 2 قال لك اي حاجه بالباور لما بتيجي تخرج من تحت السكوير روت بتعمل الباور بتعمل ديفايد 2. يبقى اكتب اكس واعمل الباور 2 ده ديفايد 2 يبقى ايكوالز 1. اكس باور 1 دي اللي هي اكس عادي جدا، يبقى الاجابه ايكوالز 3x. فعلا انت لو عندك السكوير السايد بتاعه 3x وجيت تجيب الاريا هتعمل 3x تايمز 3x هتجيب لك 9x باور 2. السؤال ده لسه حلينه في الامتحان اللي فات. هنا هتبقى نيجاتيف 4 لان لما هودي النيجاتيف الناحيه الثانيه الدايركشن اوف ذا انيكواليتي ساين هتتغير. الاسئله اللي جايه هي الاسئله السي كويستشنز المهمه جدا. تعال نبدا نحل question 3a. Two integers, the smaller one is 2x and the greater is 5x. If the difference between them is 30, find the two numbers. طيب يبقى 5x minus 2x equals 30. يا مستر ليه عملت ماينس؟ لانه قال the difference، صح كده؟ طيب تعال نحسب 5x minus 2x. اقدر احسبهم اللي هي equals 3x على فكره، لان 5 minus 2 ب 3 وهنزل الاكس زي ما هي. طبعا الكلام ده equals 30. طيب جه الوقت دلوقتي اللي امشي فيه مين؟ امشي فيه 3، ومعروف ان ال 3 هنا موجوده بالتايمز. يبقى circle it cancel it write the rest. يبقى x equals 30 واودي ال 3 الناحيه الثانيه بالديفايد يبقى divide 3. يبقى x equals 10. ال x equals 10. خد بالك انت جبت الاكس بكام، لكن انت هو بيقول لك find the two numbers. مش كان بيقول لك السمولر 1 2x والاكس ب 10؟ يبقى 2 times 10 هتبقى equals 20. والنمبر التاني كان 5x اللي هي 5 times الاكس اللي هي ب 10. يبقى في نمبر هو ب 20 والتاني 50. ممكن تكتب كده، طبعا هي دي 50 50. ممكن تقول لي the smaller number is 20 the greater number is 50. فعلا the difference between them is 30 والكلام ده صح. طيب تعال ننزل على الانيكواليتي، وخد بالك برضو ان كيو مهم جدا انك تكون تعرف تحل انيكواليتيز ان كيو لان دي دراستك السنه دي. طيب 2x plus 5 is less than 19. هتعمل ايه؟ ال 2x دول close friends، دول كده close friends هنسيبهم الاول. انما ال plus 5 دي circle it cancel it write the rest. 2x less than 19 minus 15. يبقى 2x less than احسب 19 minus 15 ب 4. جه الوقت اللي ماشي فيه ال 2. ال 2 times دي يبقى circle it cancel it اكتب x less than واودي ال 4 بالديفايد لان عكس المالتيبليكيشن ديفايد. يبقى x هنا less than 4 divide 2. طبعا بعد كده ابتدي احسب ده يبقى x هكملها هنا يبقى x less than خد بالك 4 divide 2 بكام؟ equals 2. تمام؟ طيب انت وصلت للشكل ده فاضل لك تكتب السوليوشن سيت لانه بيقول لك find and Q the solution set. تقوم جاي تقول لي solution set. اتفقنا الحكايه دي ومهمه وهتحتاجها. هتقول لي x such that x belongs to Q وتعمل كاما وتكتب x less than 2. x less than 2 وتقوم عامل كده. يبقى السوليوشن سيت هي السوليوشن سيت اللي لونها ازرق دي. انت كده حليت السؤال وجبت السوليوشن سيت بتاعت الانيكواليتي. مهم جدا انك تعرف تكتب الطريقه اللي احنا بنعملها الكومن بروبرتي اللي احنا بنكتب بيها دي. طيب find in z the solution set of the equation 3x plus 1 equals 25. نفس الحكايه هنمشي ال plus 1 circle it cancel it write the rest. يبقى 3x equals 25 ونودي ال 1 الناحيه الثانيه بالماينس minus 1. يبقى 3x equals 24. خلاص همشي 3 circle it cancel it. يبقى x equals طبعا ال 3 هتمشي بالديفايد لان هي بالتايمز. اكتب ال 24 طبعا الاول بعد كده divide 3 divide 3. يبقى x equals 24 divide 3 equals 8. هو عايز solution set in z مش هتفرق معايا. تقوم قايل لي solution set equals وتعمل كده وتكتب فيها 8 جوه البريسز لان كده كده ال 8 belongs to set z بتاعت 6 ابتدائي.
طيب question B بيقول لي هنا if the probability that a student is absent in a school is 0.15, if the number of the students of this school is 600, calculate the number of the present students that day. طيب مش هو جايب لك دي كده ال 0.15 دي ال probability ان الستودنت يبقى absent؟ يبقى ال probability بص كده ال probability that the student is present حاضر يعني يكون موجود equals 1 minus 0.15 لان المفروض الصم بتاعهم هما الاثنين يبقى 1. اجي اعمل 1 minus 0.15 تطلع لي كده equals 0.85. يبقى البروبابيلتي ان هو الستودنت يبقى حاضر هي 0.85. طيب اقوم جاي بقى هو بيقول لي calculate the number of the present students. يبقى the number باخد الكلام من السؤال the number of the present students عدد الطلاب اللي هيكونوا حاضرين students equals واعمل ايه بقى ال 0.85 اللي هي احتمالية حضور الطلاب اللي احنا لسه جايبينها دي اعملها تايمز عدد الستودنتس كلهم اللي هو 600 اللي هي تطلع بكام؟ اهو ماسك كده بقى اهو 0.85 times 600 تطلع 510. يبقى عدد الطلاب اللي هيكونوا حاضرين هو 510 students. السؤال اللي بعده find the value of the expression. ده سؤال order of operations يبقى PEMDAS على طول. PEMDAS مفيهاش كلام. PEMDAS دي في الحتة دي يبقى PEMDAS اللي هي البراكتس هنا exponents اللي هي الباورز نبقى فاهمين multiplication division addition subtraction. طبعا ده multiplication و division addition subtraction. اوكي عندنا brackets في السؤال ما عندناش. عندنا powers عندنا powers يبقى انا انقل السؤال زي ما هو 12 times ال 2 power 2 دي احسبها اللي هي 4 divide 24 واحسب الباور ده مره 3 power 2 طبعا plus 3 power 2 اللي هي ب 9. عندي multiply و divide و plus هحسب multiply عشان قابلته from the left الاول. 12 times 4 equals 48 divide 24 واكتب plus 9. طيب ابتدي احسب الديفيجن الاول لان هو اعلى من الاديشن. 48 divide 24 equals 2 plus 9 اللي هو احسب الكلام ده يطلع equals 11. طيب تعالى check the answer بالكالكوليتر. يبقى 12 times 2 power 2 divide 24 plus 3 power 2 equals 11. فعلا اجابتنا صح ولكن الستبس طبعا مهمه جدا. you have to show the steps و you have to انك تعرف تحل السؤال ده without using calculator اصلا. A box contains 4 white balls, 5 red balls and 6 blue balls. A ball is drawn randomly from the box. Calculate the probabilities of the following events. السؤال ده سهل جدا. اول حاجه خش على السؤال ده اعمل بلس لكل عدد البولز دول اللي هو برضو هنا 15 4 plus 6 10 plus 5 يبقى التوتال تقوم كاتب لي كده total equals 15 balls. انا حسبتهم كلهم يا مستر وطلعوا 15 balls. طيب يبقى تقوم عامل وانت مغمض كده اهي fraction وتقوم كاتب هنا 15 fraction وتقوم كاتب هنا 15 برضه. The ball is red. عدد الريد بولز هما 5 يبقى 5 over 15 اللي هي simplify هتطلع 1/3. The ball is white or blue. الوايت ب equals 4 والبلو 6 اعملهم بلس بعض 4 plus 6 equals 10. اعمل لها simplify اللي هي طبعا divide 5 طبعا هنا divide 5 10 divide 5 اللي فوق equals 2 15 divide 5 equals 3 يبقى 2/3. وهي دي اجابه السؤال بتاع البروبابيلتي بتاع البولز ده وسؤال سهل جدا ويا رب يجي لكم في الامتحان. additional questions شويه اسئله اضافيه تعالى نفكر فيها مع بعض ونشوف. طيب x equals y
لو كانت الاكس بتساوي واي. تعال نحط اي تو نمبرز هنا عشان نبقى فاهمين. تعال نقول 2 و 2، ما هو الاكس ايكوال واي يعني رقمين زي بعض. يبقى 5 باور اكس ماينس واي اللي هي كانها 5 باور، وناخد الرقمين بقى الافتراضيين اللي احنا عملناهم 2 ماينس 2 اللي هي تبقى ايكوالز 5 باور 0 اللي هي 5 باور 0 في النهايه تطلع ب 1. افهم السؤال، السؤال سهل. if a equals وراح جايب لك الرقم ده then the square root of a، تقوم انت ماسك كالكوليتر كده وعامل square root of this number square root of 0.000625 equals 1 over 40. خد بالك ان هو عايز الاجابه اللي تطلع دي in the standard form، يبقى shift mode 7 3 SD 2.5 times 10 power negative 2. الاجابه 2.5 times 10 power negative 2. السؤال خلص. If x equals negative 1 over 2, y equals 3 quarters, find in the simplest form the value of x power 3y. x power 3y يعني x power 3 times y اللي هي لو جيت احسبها هتبقى negative 1 over 2 all power 3 times 3 over 4 اللي هي إذا جيت أحسبها هتطلع طبعا النيجاتيف هتنزل زي ما هي 1 times 1 times 1 ب 1 2 times 2 times 2 equals 8 times 3 over 4. لو جينا نحسب ده ممكن by using calculator نحسب ده على طول هتطلع نيجاتيف، ممكن من تاني كمان اهو النيجاتيف تنزل 1 times 3 ب 3 8 times 4 equals 32. تعال نجربها بالكالكوليتر to make sure ان our answer is the right answer. fraction نكتب negative 1 over 2 ونعملها power 3 بعد كده times 3 quarters equals فعلا negative 3 over 32. اجابتنا صح. طيب x minus y all power negative 2 all power negative 1. تعال نحسبها نقول x نكتب الاكس اللي هي negative 1 over 2 minus الواي اللي هو 3 quarters all power negative 1 اللي هي equals. ابتدي احسب اللي جوه البراكت ده الاول اهي negative 1 over 2 negative 1 over 2 اعملها minus 3 quarters 3 over 4 وهي equal طلعت negative 5 over 4. يبقى الاخضر اللي جوه ده equals negative 5 over 4. طبعا هو بيقول لي power negative 1. عارف الباور نيجاتيف 1 ده هيعمل ايه؟ الباور نيجاتيف 1 ده هيعمل فليب للفراكشن ده، فهتبقى كأنها 4 over negative 5 or it can be written على طول as or we can write it as negative 4 over 5. الاتنين صح. تعالى نعمل تشيك للانسر اهي. طبعا ممكن اعمل الانسر على طول. الانسر طلعت power negative 1 equals negative 4 over 5 as we got here. يبقى هي فعلا الإجابة بتاعتي صح negative 4 over 5. وده كان امتحان number 2. اتفاعلوا مع الفيديوز وإذا عوزتوا أي شيء write to me in the comments and I will reply you. شكرا ليكم. كان معاكم مستر محمد عبد الحميد.